دونك كما قلت لكم هضرنا على لا باز. قلت لكم خص تحقق فيهم لا غولاسيون ديال لي فورميتور. الا طبقنا على لا باز اللي هي كونتينيو خصها تعطيني هاد لا غولاسيون، خصها تكون فيريفي كتساوي لا ماتريس هادي راه ماشي سكالير، هذا راه ماتريس اونيتي. وبالنسبه الا كانت باز اللي هي ديسكري يو اي خصها تكون كتساوي حتى هي الماتريس اونيتي. نحاولوا نطبقوا هذه على واحد ليسباس ا دو ديمونسيون. دونك ليسباس ا ديمونسيون ناخذ فيه جوج ديال لي فيكتور دو باز. كنعرفوا بان دو ديمونسيون خصني جوج ديال لي باز باش نديكري اي فيكتور كيما بغات تكون كتنسمي. مثلا اكزامبل في ار 2 شنو هو لا باز اللي نختارو؟ كنختارو اي و جي. اي و جي عندهم ريبريزونطاسيون ماتريسيال. مثلا اي فيكتور مثلا كتساوي ا اي بلس بي جي يمكن نرمز لها هكا، هي واحد زيرو بلس بي زيرو واحد. هاد الواحد يعني ديال اي، الزيرو ديال جي. انا عندي زيرو في اي وعندها كومبوزونت في الجي. اوكي دونك هذا هو بحال النيس، هذا كيشبه له. دابا نفيريفيو لا غولاسيون ديال لي فيرميتور. قلنا كتقول لي بان لا سوم ديال يو اي هي اي واحد. هنا عندي غير جوج ديال لي فيكتور دونك كتجيني اي واحد بلس اي جوج دونك كتجيني شنو هي اي واحد هنايا؟ هو بيان سور واحد زيرو، هنايا واحد زيرو بلس زيرو واحد زيرو واحد. هذا راه ماشي برودوي سكالير، هذا راه اوبيراتور، هذا راه ماتريس. اوكي دونك شنو يمكن لي ندير؟ كنضرب هذا في هذا، تجيني هي واحد في واحد هي واحد، هذا في هذا هي واحد في زيرو هي زيرو، هذا في هذا هي زيرو، هذا في هذا هي زيرو. دونك انا خرجت الاخر، هذا في هذا زيرو، زيرو في واحد زيرو، واحد في زيرو زيرو، واحد في واحد واحد. درت لا سوم نلقاه هي واحد زيرو زيرو واحد. وهذا شنو هو الماتريس اونيتي او الفيكتور ماتريس اونيتي. دونك هذا كنلاحظوا هنا بان لا غولاسيون دو فيرميتور صالحه هنايا في هاد لا باز هذا اللي هو اي جي مثلا ولا اي واحد اي جوج. دونك اون ديفيني لا فونكسيون دون دو ليسباس ا اون ديمونسيون. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال الفونكسيون دون. هذه قلت لكم في الاناليتيك يعني ليكسبرسيون اناليتيك، وهذه ليكسبرسيون اللي هي ماتريسيال. ا 3 ديمونسيون يمكن لي نجينيراليزيها، يمكن لي نقول بان 3 ديمونسيون. دونك يمكن لكم تقولوا بان ار درتي الاسقاط ديال ار على بسي كيعطيني بسي الفونكسيون دونت. هذه الفيكتور دونت، هذه الفونكسيون دونت باش تبقاو مركزين معايا. دونك الا خديت جوج ديال لي فونكسيون بسي 1 و بسي فونكسيون ديال ليسباس ديتا، دونك ليسباس ديال البير اللي هو ان اسباس اللي هو فيزيك كيولي لي هو ليسباس ديال ليتا، هو اللي غادي يكون اسباس فيزيك ديالي. دونك كما قلت اي فيكتور اي فونكسيون دونت يمكن لي ناسوسي ليها واحد الفيكتور دونت. دونك هنا فونكسيون هنا فيكتور. شنو هو بسي 2 بسي 1؟ شنو قلنا هنايا غادي ندخلو لا غولاسيون ديال الفيرميتور. كنعرفو كما قلت لكم اكس اكس ديد اكس هذه هي الفيكتور انيتي ا 3 ديمونسيون يمكن لي نجينيراليزيها. دونك عندي ار هذه ا 3 ديمونسيون ديد ار كتساوي واحد ياك. دابا ندخلها على هاد بسي جوج بسي واحد، غنشوف شنو تعطيني. تجيني هي بسي جوج في الفيكتور واحد بسي واحد. اوكي متفقين؟ دونك كنضرب على هادشي ونكملو الحسابات. دونك هادي يمكن لي نقول هي بسي جوج. هنا خدنا باز اللي هي كونتينيو، دونك ما غاديش ندير لا سوم، ندير لانتيغرال ديال ار ديد ار بسي واحد. اوكي دونك شنو يمكن لي نزيد؟ يمكن لي ندخل هاد بسي ار لداخل ديال ار، دونك تجيني هي بسي 2 ار، وهاد ار مع هادي تجيني هي ار بسي 1 ديد ار. اوكي هادي نحاول نقلبها. الا قلبتها الا بديت بار قلنا بسي 2 شنو خصني نزيد هنا؟ خصني نزيد واحد الكونجيغي اولا هادي نخليها راسها بلاتي انا عطقت. هادي نخليها راسها ار بسي 1. فين عندي المشكل؟ عندي في هادي ار وهي هاديك ما كصاحبي تنسى
ار بسي 2 خصني ندير هنا واحد ديت ار. وشنو هي ار بسي 1 باغ ديفينيسيون قلت لكم هي الفونكسيون دوند بسي ار دو تي. وشنو هي ار بسي 2 هي الفونكسيون دوند بسي 2 ار دو تي. ما ننساش هنا واحد الكونجيغي دي 3 ار ولا ديت ار. دونك هذا هو البرودوي سكالير ديال بسي 2 مع بسي 1. اوكي دونك انا تحت في برهنت بان البرودوي سكالير هو لانتيغرال ديال بسي 1 فوا بسي 2 ايطوال او الكونجوغي ديال بسي 2. يعني ديما كديروا هذا ايطوال هو هذا اللي هنايا. دونك دابا غادي نجينيراليزيوها. مثلا كانت عندي بسي فيكتوريال في شنو غادي ديروا؟ ديروا بسي ايطوال فوا في ديد ار مثلا ولا ديد في. اوكي هذا غير بحال درنا ديمونستراسيون ديالها. دونك هو هضرنا دابا على البرودوي سكالير. ندوزو شي حاجه واحده اخرى. ندوزو دابا لي زوبيراتور لينيير. اوبيراتور لينيير شنو هي لا ديفينيسيون ديال واحد لوبيراتور لينيير؟ هو ان غروندور اللي هي ماتيماتيك، يعني واحد لوبجي ماتيماتيك كي ترانسفورم اللي غادي يبدل ليا واحد ليطا بسي لواحد ليطا بسي بريم. مثلا ابسي طبقت على بسي كرمزو له ابسي كيعطيني واحد بسي بريم. ومانا نشرح لكم هادشي مزيان. نصغر هادشي لتحت شويه زيد صغر. اوكي كما قلت لكم اوبيراتور هو واحد لوبجي. دونك اوبيراتور هو واحد لوبجي ماتيماتيك اللي كيترانسفورم ليا واحد ليطا لواحد ليطا بسي بريم. مثلا عندك واحد الفيكتور. دابا بقى نشرح لكم غير بلي فيكتور حيت هادشي عنده علاقه بلي جيومتري. يعني مثلا عندك واحد الفيكتور بسي. فيكتور قلنا كنرمزو لها دابا هكا. اوكي هاد الفيكتور مثلا او كور دو طون درتي لها واحد لوبيراسيون دونك فهمتو دابا ملي جات اوبيراتور جايه من اوبيراسيون. درتي لها واحد لوبيراسيون مثلا دورتيها ولات هي هذه. دونك كتولي دابا هنايا هي بسي بريم. اوكي نفس الموديل غير دورتيها. مثلا كانت هنايا انت دورتيها المهم في الاول كانت هكا هذه هي بسي. فاش درتي عليها ديك لوبيراسيون دورتيها بطيطه. دونك شنو هي بسي بريم؟ بسي بريم هي بسي درت لها واحد لوبيراسيون ا. وشنو هي هاد لوبيراسيون اللي قلت لكم؟ هي لا روتاسيون بار تيتا. دونك الروتاسيون راها اوبيراسيون اللي هي ماتيماتيك. اوكي دونك هذا هو لوبيراتور. هو غادي ندير اون اوبيراسيون. مثلا تقدر تكون ترانسلاسيون. مثلا عندي واحد فيكتور مثلا هنايا. هاد الفيكتور هنايا جبتها لهنا درت لها اون ترانسلاسيون. نفس الفيكتور جبتها لهنايا. دونك هنا كانت عندي بسي هذه هي بسي بريم. دونك شنو كنلاحظوا؟ ان بسي بريم هي لا ترانسلاسيون ديال بسي. دونك كنرمزوا لها بهكا. اوكي دابا فهمتوا هاد لا نوسيون دوبيراتور. عطيوني لي زيكزامبل لي زوبيراسيون اللي كتعرفوا راه كاينين بزاف. مثلا عندك بسي هي هاد بسي هادي غادي تطولها غادي تكبرها. يعني الريزولطا فينال غتجيك شي حاجه هكا. دونك هادي هي بسي وهذه هي بسي بريم. مثلا بسي بريم هي جوج فوا بسي. يعني درتي واحد لوبيراسيون مثلا نسميها او على بسي. وهاد لوبيراسيون هي اللي كتكبر ليا لا نورم بجوج مثلا كضربو في جوج. دونك هاد لي زوبيراتور عندهم دي ريبريزونطاسيون. عندهم ان ريبريزونطاسيون كما قلت لكم. كاينين جوج ديال لي ريبريزونطاسيون اولا جوج ديال الميكانيك. كاين لا ميكانيك اناليتيك اللي كنهضر فيها على الديريفي. يعني اوبيراتور هذيك الساعه غادي يكون هو الديريفي. اوكي ولا كنت خدمت في لي ماتريس وفي خدمت بلي فيكتور وبلي ماتروس هذيك الساعه يكون لوبيراتور هو مثلا ماتريس. غادي يكون ماتريس الا خدمت دونك انا نكتبها لكم. الا كنت اناليتيك خدمت في لا ريبريزونطاسيون. دونك هذه اون ريبريزونطاسيون غادي نسميوها. دونك اوبيراتور شنو غادي يولي ليا؟ يولي ليا مثلا هو الديريفي مثلا بارابور ا اكس ديريفي بارابور او طون. دونك شنو كتلاحظوا؟ الا دخلت لك واحد الفونكسيون
واحد الفونكسيون اف غادي ندير لها واحد لوبيراسيون ا غتعطيني ا اف. اكزامبل ديال لي زوبيراسيون مثلا خذ ليا ديريفي بارابور ا اكس، تدخل لها اكس كاري شنو تعطيك هنا جوج اكس. اوكي دونك شنو يمكن لي نكتبها؟ يمكن لي نكتب بان جوج اكس هي ديريفي بارابور ا اكس ديال اكس او كاري، يعني هذه سميها نتوما هي اف بريم، سميو هذه هي اف بريم، سميو هذه هي اف. يعني شنو يمكن لي نقول بان اف بريم وسميو هاد لوبيراسيون هي ا، هي ا فوا اف. دونك درت اوبيراسيون على اف عطاتني اف بريم، دونك مكاين ما اسهل من هادشي. دونك هذه في لا ريبريزونطاسيون اللي هي اناليتيك. فاش كنخدم لا ريبريزونطاسيون اناليتيك لوبيراتور كيكون هو ليكيفالون مثلا ديال الديريفي، حيت لوبيراتور فاش كنقول اوبيراتور راه ما عنده حتى معنى، خصو شي حاجه قدامه اللي اوبيري عليها، اللي يدير عليها عمليه. اوكي دونك اوبيراتور جايه من لو فيرب اللي هو اوبيري، ندير اون اوبيراسيون على واحد الحاجه، على واحد الفيكتور. اوبيراسيون تقدر تكون هي الديريفي، تقدر تكون هي المقلوب، تقدر تكون هي كيما بغيتو. فلا ميكانيك كما قلت لكم كاينه لا دوزيام ريبريزونطاسيون اللي هي لا ريبريزونطاسيون matricielle. Ok, في la représentation matricielle opérateur غادي يكون هو l'équivalent ديال الماتريس. دونك هاد ديريفي بارابور ا اكس عندهم حتى هما بحال اللي قلتي ليكيفالون ديالهم. اوكي لوبيراتور روتاسيون حتى هو عنده ليكيفالون ديالو ماتريس، ليكريتور ماتريسيال. دونك هذيك الساعه غادي تكون هنايا ماتريس. ما عرفتش واش كاين عندي شي اكزامبل. ناخذ اكزامبل فيكتور مثلا، عندك هذه هي الفيكتور. اوكي هاد الفيكتور تدورها مثلا بطيطه بطيطه. اوكي نديرو هنا اسقاط ديالها على اي، اسقاط ديالها على جي. دونك يمكن لك تكتب هاد الفيكتور، هادي درناه في الميكانيك. كنا كنطيحو بان او ار مثلا هي كوسينوس تيتا اي بلس سينوس تيتا جي. او تيتا هي كوسينوس كوس موان سينوس تيتا اي بلس كوسينوس تيتا جي. دونك هادي كنت قلت لكم درتوها ديجا شفتوها، يمكن لي نكتبها على هاد الشكل، هي او ار او تيتا ماتريس كوس تيتا سينوس تيتا موان سينوس تيتا كوس تيتا، وكنديرو هنايا اي جي. وشنو هي هاد لا ماتريس ا مثلا ولا ام؟ هي لا روتاسيون، هي الماتريس كنرمزو لها ب ار لا روتاسيون بار تيتا ديال اي و جي. دونك انا ريبريزونطيت هادشي، ريبريزونطيت هادشي اون فونكسيون بلي ماتريس. اوكي دونك هذه هي الفرق ما بين لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال و لا ريبريزونطاسيون اناليتيك. ريبريزونطاسيون اناليتيك يمكن لكم تاخذوا دي زيكزامبل. هنايا قلت لكم اناليتيك فاش كنخدم بلي فونكسيون، لي فونكسيون. دونك الفونكسيون مثلا عطاتك داله، شنو يمكن لك دير على الداله؟ يمكن لك دير غير الديريفيات اوكي. مي عطاتك فيكتور، شنو يمكن لك دير؟ فيكتور يمكن لك تدورها كما قلت لكم، دير لا روتاسيون، دير لا ترانسلاسيون. وهذاك لوبيراتور روتاسيون لوبيراتور ترانسلاسيون عنده اون ريبريزونطاسيون اللي هي كما قلت لكم ماتريسيال، اون ماتريس يمكن لي نمثلو بماتريس. اوكي وقلت لكم بان هاد جوج ديال لي ريبريزونطاسيون مالهم راهم ايكيفالون. شرودينغر اللي غادي يلقى ليكيفالونس بيناتهم، ايكيفالونت دو ريبريزونطاسيون لما ايكيفالون. مي كنفضلوا في الميكانيك كتلاحظوا بان مثلا كلود كونتانوجي كيخدم غير في لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال. علاش؟ حيت لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال سهله. على السهله مثلا خديتي غير ليكواسيون ديال شرودينغر، ليكواسيون ديال شرودينغر صعيب تحلها، الا خدمتي بلا نوطاسيون اناليتيك. لا سوليوشن اناليتيك ديالهم صعابين، راه ما ساهلاش. مثلا عطيتك شكون اللي احسن، واش نخدم بهاد موان اش بار كاري سير دوزيام لا ديريفي او كاري بارابور اكس كاري y كاري z كاري ديال بسي est égal à e psi، اولا نخدم بان h psi est égal à e psi avec h utile matrice e راه سكالير فيكتور بروبر ولا سكالير كنسميوه. دونك شكون اللي حسن هنايا؟ شنو معنى تحل تروفي اون ايكواسيون ديال ليكواسيون شرودينغر؟ يعني خصني نلقى او بسي.
دونك شنو غادي نديرو واش نخدمو بهاد لا نوطاسيون. هنايا راه صعيب تحل هاد ليكواسيون ديفيرونسيال، راه امبوسيبل واقيلا تحل هاد ليكواسيون ديفيرون. مي الا قلت لك ماتريس مثلا ماتريس A1 A2 A3 A4 ضربتيها مثلا في واحد لو كوفيسيون C1، دونك انا كنقلب على C1 C2 كتساوي مثلا واحد B1 B2. قلت لك اعطيني C1 C2 وانت كتعرف هاد الماتريس هادي وكتعرف هاد الماتريس هادي، دونك راه ساهل تخرج C1 و C2. دونك عليا كنفضلو ديما نخدمو بلا ريبريزونطاسيون ديال دي راك اولا لا ريبريزونطاسيون ماتريسيال. اناليتيك راه باش تلقى هاد تحل غير ديريفي، تحيد هذا وهذا تبقى لك غير ديريفي بارتيال بارابور اكس، عادي يمكن لك تحل هادي. دخلتيهم ثلاثه بهم راه روينه، راه صعيب تلقى لي سوليوشن اناليتيك. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. واقيلا نشوف لا باقي شي حاجه. دونك هادشي نكملو راه باقي شي حاجه هنايا. دونك هاد لي زوبيراتور كنقول عليه لينيير الا كان كيدخل ليا مثلا على واحد لا كومبينيزون لينيير وكيعطيني شي حاجه لينيير، مثلا لامدا A1 في 1 دونك غير بحال لي نشرت. دونك الا كان كيتحقق فيه هاد الشرط هذا كنقول بانها لينيير. كاينين لي زوبيراتور اللي ما كيتحققش فيهم هاد الشرط. اوكي راه ماشي لي زوبيراتور كاملين فيهم هاد الشرط هذا. كنديفيني لو كوميتاتور اللي هو ما بين جوج ديال لي زوبيراتور اللي هي لا ديفيرونس ما بين هاد جوج لي زوبيراتور ا بي هي ا بي ناقص بي ا. كنعرفوا بان الا خدمت لي ماتريس راه ا بي راه ديفيرون دو بي ا الا خدمت بلي ماتريس. اوكي وحتى الا خدمتي بلي الديريفي فاش كتقول ديريفي بارابور اكس راه ماشي موراها الديريفي بارابور ايغريك، راه ماشي بحال الديريفي بارابور ايغريك موراها الديريفي بارابور اكس. اوكي هذيك في الترموديناميك هذيك صالحه في الترموديناميك، ما تقوليش زعما درناها في الترموديناميك هي لينيغاليتي شوارتز، ما تنساش بان الترموديناميك كنخدموا بواحد لي فونكسيون اللي هما بارتيكولي. اما في المات ما كايناش جينيراليزاسيون في المات. اوكي اون جينيرال راه الديريفي مثلا الا خدمت اون جينيرال راه الديريفي بارابور اكس متبوعه بالديريفي بارابور ايغريك راه ديفيرونت ديريفي بارابور ايغريك متبوعه بالديريفي بارابور اكس. اوكي دونك هاد لوبيراسيون دونك هنا غادي نسميوها ا بي اللي هي لا ديفيرونس ا بي ناقص بي ا اللي هي اون جينيرال ديفيرون دو زيرو. اوكي الا كانت كتساوي زيرو سي الا كانت كتساوي زيرو هذيك الساعه كنقول بان لي دو اوبيراتور كوميت. دونك غادي نحاول نشرح لكم شنو معنات كوميت في الفيزيك في الفيديو الجاي. دونك تشاو.